تقطع لي. سما معايا ولا دور commissariat. شحال هادي اخويا؟ هي هذيك، هي هذيك. انا تولي 200 درهم في compteur عاد صاحبي. صاحبي، ها انت وصلت. الله يجازيك بخير اخويا، هي هادي الراية. ها هي هذيك. شحال عندي اخويا؟ عندك 20 درهم. شحال هادي؟ هي هذيك اخويا، 20 درهم. 20 درهم. آه. نعلة الله عليك اليوم الدين. السلام عليكم، مرحبا بكم في تجربه جديده. التجربة ديال اليوم معايا الوالد ديالي وهو اللي غادي يشرحها لكم. خوتي خواتاتي، تحياتي للجميع. الفيديو اليوم بغينا نختبروا فيه الانسانية ديال المغاربه، واش باقي الخير ولا ما باقاش الخير. بمبلغ 200 درهم غادي نصاحبوا سائق الطاكسي. مول الطاكسي على بالو كل شيء، ولكن النشبه كانت للزبناء باش نشوفوا القلوب ديالها واش باقي الخير ولا لا. خويا برنوس ياك؟ غنوصل السيدة هنايا وندي. واخا، مرحبا. صافي. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. اسمح لي الحاج، الله يحفظك. فين حنا اخويا؟ قربنا انا دابا. قربت البلاصة فين عطيتني localisation. الريان هذاك. الريان حدا ال lycée قلتي لي، ياك؟ اه، الريان عندنا. هذا هو المشروع الجديد ديال طومي ياك خويا؟ اه. باش ما نغلطش بغيت حدا قلتي لي حدا المخبازه. كاينه واحد المخبز، دابا المدرسة في التيه ياك ديك ها المدرسة على اليسار ديالي. صافي، اللي تقابل مع المخبزه قولها لي يا خويا، الله يسهل عليك، الله يرحم لك الوالدين. حنا قربنا المخبازه الشيخ، قلتي لي قدام المخبازه. قدام المخبزه اخويا، الله يرحم لك الوالدين. إيه، هاني اخويا، انت راه مخبازه على اليمين ديالك دابا. الله يرحم لك الوالدين اسيدي، الله يديك ويجيبك على خير يا ربي. آمين. شحال عندي سيدي؟ شحال؟ 20 درهم. 20 درهم. اه. شحال هادي اخويا؟ هي هذيك، هي هذيك. 20 درهم. آه. الله يرحم الوالدين. الله يحفظك. الله يوصلك على خير. لا عاود. الله يديك ويجيبك من جا خويا. دبرت على راسك هادشي. فاش دبرت على راسك؟ اه. فاش دبرت على راسك؟ السيد قال لك انا عطاك 400، شي 20 درهم. ما شحال خديت شي معاك؟ 200 درهم. كيفاش 200 درهم؟ كيفاش؟ سير صاحبي مع الشيطان. كيفاش مع الشيطان؟ وطر الشيطان هو اللي داير تماك اصاحبي. هادشي فين ولينا؟ ها. عندك بان لك دري زوين هو مسك طاكسي، والله تنقلبوا برا. عرفت غدير اخويا؟ شنو هو؟ لا كايناش. ها؟ سمعتي؟ ها؟ خذ وريقه وتاخذ وريقه. كيفاش خذ وريقه؟ نعطيك وريقه تي هبط اخويا في حالاتك، الله يحفظك. انت ولا لاباس الله باش مو الطاك واش غيتقلب اليوم؟ قلبه. خويا. قلبه. صاحبي، سمو وريقه وريقه. ما ولا غنعطيك. دور ال commissariat. واش انت مريض؟ دوروا ال commissariat. واخويا. واش شي بدك تدوفر فيه؟ انت ناس ما غادي عاد قرابة صاحبي، انت كدوخ ولا مالك؟ اقسم ولا غنرجعوا دابا عاد السيد غنفاريوه ولا دور شمو ال commissariat. ندوروا ال commissariat. دور ال commissariat. عطيني 200 درهم، فين هي 200 دور درهم؟ ال commissariat. 200 درهم، انا نهار كامل وانا كندور من جامع. تما غنقلبوا على الزعنيت، اللهم نمشيو نتخزنوا هاد اليوم. يلا سير تخزينه اليوم، ما نبقاش دابا تفرع عليا في راسك. يلا، او انت ما قداجكش 100 درهم، انت انا راه مود عليا اخويا. عليك بحال انا صافي صاحبي، سير صاحبي مع صاحبي. الشيطان. شوف خويا، انا ما غنهبط حتى غنضرب. راه مشو ما لافوش حنايا، ها باش تعرف. ولينا شوف ولينا. وكاين انا اللي فيه لابوش كان عليا نشد العميل ونقول لها هو ديالك، سمعت؟ وما تصرف عليها لا انا لا خويا. دابا كون ما شنو كنتيش غادير معايا دابا معايا؟ نسول، كون ما كنتيش معايا غنتصرف عليها انا. ها؟ كون ما كنتيش صح، معايا سيك. المهم أنا معاك، ندير معاك أنا مزيان. معايا. غندير معاك مزيان، غنوصلك فابور. توصلني مزيان. فابور غنخلصك وغتقسم معايا. ما نقسمهاش معاك. ولا تقسم معايا. صاحبي سير في حالك. صاحبي. صاحبي، الله يرحمك. غنضربك. الله يحفظك. غنضربك اش بحال بلاناش راك غادي عاد مول المحي في برنوس. اطلق منها. سمعتيني؟ اطلق منها، تقطع عليها. قسم معايا ولا دور commissariat. صافي، غندوروا ال commissariat. اطلق ها؟ منها، اطلق منها. باش نقول commissariat انا ما خاسر والو. هذا هذا السيد هو. هذا هز مع السيد عمى، قال لي شحال عندك؟ قال لي 20 درهم، شد 200 درهم، صاحب شو غيرد عليه. اللي جا غيحط الباطل. صافي، ما دبرش على راسك، دبر اللي جا عليه. غيحط الباطل غيتيقوك. ماشي سوق يا اصحابي. صاحبي سير. ماشي سوق. سير تخدم على راسك، دير شي حاجة. هذا السيد هذا انا كنشوفه معروف. اه، كتشوفو. والله حتى كنشوفه بالله. صافي، انا كنشوفك. oui صاحبي، غنضربك، خاصك تدير هذا ماشي نضرب، انا كنقول لك ال commissariat يكون غرقان ما نقول commissariat. يلا انا ما نازلش. خويا. تما انا. خويا انزل في حالاتك. ما الله يسهل. غنزلش. صافي، انزل في حالاتك، ما نديكش. واش انا تولي 200 درهم في compteur علاش صافي. والله لا هبط. صاحبي نزل بحالاتك، الله يسهل. والله لا هبط. 200 درهم، شحال ليا انا 200 درهم في ال compteur؟ عاد واش غنبدا؟ يلا داكشي ديالك كنتي تمسطع، انا شهر من حبسنا، بقى جالس انا وياك الروسي ادخل. البرنوسي. آه. مابقاش باغي نشري. راه 100 درهم، راه 100 درهم. ها. راه 100 درهم. راه نمشي نصرف. مشي نصرف، باش عرفتك ما غتردش ليه. ما انا غنتصرف، انا غنتصرف. واش غنثيق في واحد شفار بغا يشفر السيد 100 درهم؟ شفار. ما غتثق فيه، ما نثيق فيك. وسير. راك الطاكسي ديالي دابا. على شي واحد يصرف انا في صافي، غنصرفوه وصافي، هني لي راه. صافي، انا ما عندي ما يدير. هاك 1000 ريال وسير في حالاتك، مزيان. شنو هو؟ غنعطيك 1000 ريال وسير في حالاتك صاحبي، لا نبقاو نطايف. هاك 30. صاحبي. الله يرحم لك والله الوالد. غنضربك بالله. وانا ضربتيني انت، يلاه كتقول لي غنضربك اصاحبي. السيد عاد 400، سمعتيني؟ صورت، عاد غدير؟ خذ 400، خذ 100 درهم، 2400، عطيني انا 80 درهم. غنعطيك 1000 ريال. يلا غناخذ حبه. وانت غنعطيك 1000 ريال، غنعطيك 1000 غندير ريال. معايا المزيان وغتوصلني عند بزاف. ما لا ما غنقعد ننزل بحالك دابا. دور ال commissariat. صافي، ندورو حبوا ال commissariat كما كتخلعني.